خوتي ان شاء الله تكونوا بخير على خير. هذا صاحبي وراه عنده مشكل مع من نقول لهم فهموا. عندي مشكل مع نسيبي، وهذا نسيبي انسان كان كبير وتاع برا، ما يفهمش، ما عنده تيك توك، ما عنده. انا ولده ولا راه حارقني وليده، انا نبغي ندير الاضراب نتاعكم. وباش تفهموا هاد العفسة، عرفات ما راش كيما كان بكري، الحمد لله. خلع الحانوت، خلعني انا جيت لقيته واقف، بقى 7 الصباح راح الحانوت في الخدمة، en plus راح حوس عليه في الجامع. قول لهم بلي حوست عليه. حوست عليه في الجامع يا خويا، ما لقيتكش انا، بغيت نهضر معاك. ثم الانسان راجل وزعيم، ولا محمد يقول لك راني انا حليت حانوت، الحمد لله يا ربي، حليت حانوت صاحبي، وراني نخدم على روحي الحمد لله يا ربي. ما عندكش ما عندك. قال لك عرفه صايك راه من نقر المليون دورها تعناش. فين الاخرين؟ ليك نسيبش غير الاخر، خليونا منكم، خلونا نعيشوا. صحيح ما صحيح. انا صايم غير تنوي يدير محمد يفهمك، حتى في قلبك يفهمك. هذا هو 10 على 10. تشوف في واحد معوج بكل شيء طايب، هو يحب باغي يدي من عندك صايب محمد هو يدي. ما كانش معاه بالتالي، ما كانش تاع بصح خويا، ما نهضروش نشوفوا بعينيكم. قال لك لا كريم قال لي ما نزيدش عشية ناكل مع محمد سيمانه ولا كلب. سيمانه نعطيكم ولا كلب.